محمدا عبده ورسوله وهو حبيب الرحمن صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين صلاة ما تحب وترضى يا رحمن. أما بعد، فيا أيها الثقلان من الإنس والجان، قد مضى أكثر الشهر رمضان وما بقي منه إلا قليل الزمان، شهر الرحمة والغفران. فالوداع والوداع للشهر رمضان، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. الوداع والوداع لشهر رمضان، شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران. الوداع والوداع لشهر رمضان، شهر من صام فيه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من العصيان. الوداع والوداع لشهر رمضان، شهر للصائم فيه فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء الرحمن. الوداع والوداع لشهر رمضان، شهر فيه ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر وأفضل أجزاء الزمان. من قام فيها إيمانا واحتسابا فاز بالروح والريحان. الفراق والفراق لشهر رمضان، شهر التسابيح والتراويح وتلاوة القرآن. الوداع والوداع لشهر رمضان، شهر أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الوداع والوداع للشهر رمضان، وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون، لأنه من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. فيا أيها الإخوان والخلان، توبوا إلى الله توبة نصوحا
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العلام قوله حق وكلامه صدق. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم وهو قديم الإحسان. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبارك وسلم أبدا، لا سيما على أفضلهم بالتصديق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى أعدل الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وعلى ابنيه الكريمين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء البتول الزهراء صلوات الله تعالى وسلامه على أبيها الكريم، وعليها وعلى بعلها وابنيها وعلى عميه الشريفين المطهرين من الأدناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى سائر فرق الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعز وأتم وأهم وأعظم وأكبر. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله.
सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नवैतु सुन्नतल इअ्तिकाफ। मोबाइल फ़ोन ऑफ कर दीजिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। क़द क़ामतिस सलात, क़द क़ामतिस सलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी एड़ियां, कंधे और गर्दन एक सीध में करके सब सीधी कर लीजिए। दो आदमियों के बीच में जगह छोड़ना गुनाह है। कंधे से कंधा मस यानी टच किया हो रखना।